بسم الله الرحمن الرحيم. دائما في اطار دراسه علم الوراثه البشريه، الفقره الاخيره ديالو غنخصوها لدراسه الشذوذات الصبغيه. دونك ماذا اعني بالشذوذات الصبغيه؟ دونك الشذوذات هي تغيرات تطرا على مستوى الصبغيات. دونك الشذوذات الصبغيه دونك هي عباره عن تغيرات تطرا على مستوى الصبغيات. هذا التغير هذا اللي كيطرا على مستوى الصبغيات ممكن يكون تغير في جوج ديال الحوايج، يا اما تغير في العدد ديال الصبغيات، او كيكون عندنا تغير على مستوى البنيه ديال هاد الصبغيات. وبالتالي عندنا جوج انواع ديال الشذوذات. الشذوذات ترتبط بتغير في عدد الصبغيات، وشذوذات ترتبط بتغير في بنيه الصبغيات. دونك نبداو اولا بالشذوذات المرتبطه بتغير في بنيه الصبغيات. دونك ملي كنتكلم على شذوذ مرتبط بتغير في بنيه الصبغيات، فاحنا عندنا جوج ديال الحالات في تغير البنيه ديال الصبغيات. يا اما ان كيكون عندنا ضياع قطع صبغيه، ضياع قطعه صبغيه، ضياع قطعه صبغيه، او كيكون عندنا انتقال صبغي. دونك ضياع قطعه صبغيه او انتقال صبغي. دونك امتى كنتكلم على ضياع قطعه صبغيه؟ فضياع قطعه صبغيه دونك ملي كيكون عندنا واحد الجزء من الصبغي كيكون ضيع، يعني كتكون عندي واحد الخريطه صبغيه، الصبغيات فيها كلهم عاديين باستثناء كيكون عندنا شي صبغي جزء منه ما كنلقاوش، يعني ما كيكونش اصلا في هذيك الخريطه الصبغيه. دونك كنتكلم انذاك على ضياع قطعه صبغيه، وهذا سهل نعرفه لان كنعرفوا ان الانسان ثنائي الصيغه الصبغيه، وبالتالي فكل صبغي خاص يكون عنده واحد المماثل اللي يكون كيشبه ليه. يعني الانسان كما قلنا راه هو ثنائي الصيغه الصبغيه، ومعنى ثنائي الصيغه الصبغيه ان كل صبغي عنده المماثل ديالو، والمماثل ديالو خصو يكون عنده نفس القد طبيعه الحال ونفس التموضع ديال الجزيء المركزي، لكن الاساس اللي كيبان لنا هو القد. يعني الصبغي والمماثل ديالو خصو يكون عندهم نفس القد. دونك الا لقيت في شي خريطه صبغيه واحد الصبغي والمماثل ديالو ما عندهمش نفس القد، دونك كنشك في هاد التغيرات على مستوى البنيه ديال الصبغيات. دونك مثلا هنا يقدر يبان لي عندي هنا الصبغي وهذا المماثل ديالو، لكن كيبان لي على ان ما عندهمش نفس القد. دونك نقدر نشك على ان جزء من هاد الصبغي، هاد القطعه هذه من هاد الصبغي كنحاول نبحث عليها في الخريطه الصبغيه. الا ما لقيتهاش كنعرف على ان عندي ضياع ديال قطعه صبغيه، وهو شذوذ يرتبط بتغير في بنيه الصبغيات. بطبيعه الحال لا ضاعت لنا قطعه صبغيه يعني ضاع لنا واحد الجزء من الادي ان بالمورثات اللي فيه، وهذا كيأثر بطبيعه الحال على القدرات الجسميه والعقليه ديال الافراد. يعني كيكونوا كيعانيوا من تاخر عقلي، من تشوهات بطبيعه الحال في الجسم ديالهم. دونك يكونوا هادو الاعراض ديال هذا الشذوذ، لان ضياع قطعه كما قلنا يعني ضياع جزء من الخبر الوراثي، مورثات بطبيعه الحال، وهذا كيأثر بطبيعه الحال على العمل ديال الجسم وكيؤدي الى الاعراض ديال هذا المرض. عندنا كذلك في الشذوذات المرتبطه بتغير بنيه الصبغيات الانتقال الصبغي. دونك الانتقال الصبغي هو ان كيكون عندنا واحد الجزء من صبغي ولا صبغي كامل ماشي كيضيع، يعني كيكون باقي في الخريطه الصبغيه، غير هو غير الموضع ديالو، يعني انتقل اما جزء من صبغي او لا صبغي كامل. وهذا الانتقال الصبغي هذا عندنا فيه مجموعه من الحالات هي اللي ملخصها لنا هذا الجدول هذا. دونك الجدول هنا كنشوف فيه الحالات ديال الانتقال الصبغي. دونك عندنا اولا الانتقال البسيط. دونك الانتقال البسيط هنا عندنا مثال ديال واحد جوج ديال الازواج ديال الصبغيات. دونك هذا زوج الصبغي الاول يعني الصبغي مع المماثل ديالو، وهذا الزوج الثاني يعني الصبغي مع المماثل ديالو. دونك الانتقال الصبغي هو كما كنلاحظ هنا ان قطعه من الصبغي الاول انتقلت وارتبطت مع الصبغي الثاني. دونك انتقال جزء من الصبغي الاول ليرتبط بالصبغي الثاني. هنا ما عندناش ضياع ديال القطعه الصبغيه لان القطعه ما زالت موجوده، غير هي انتقلت من الصبغي الاصلي ديالها وارتبطت بصبغي اخر. هذا كنسميوه انتقال بسيط لانه انتقال في اتجاه واحد، يعني قطعه من الصبغي الاول انتقلت وارتبطت بالصبغي الثاني. هذا كيتسمى انتقال بسيط. كاين عندنا كذلك الانتقال العكسي. دونك الانتقال العكسي
هو اللي عندنا هنا قطعة من الصبغي الأول انتقلت وارتبطت بالصبغي الثاني، وفي نفس الوقت قطعة من الصبغي الثاني انتقلت وارتبطت من بالصبغي الأول. غير هو هنا رد البال مزيان، هذه راه ماشي ظاهرة العبور، دونك ما تخلطهاش مع ظاهرة العبور. ظاهرة العبور اللي شفناها في القوانين الإحصائية هي تبادل قطع صبغية بين صبغيات متماثلة. يعني باش ندوي على العبور خاص تبادل القطع الصبغية يتم بين هذا الصبغي وهذا، يعني الصبغيين يكونوا متماثلين. إلى هاد جوج صبغيات تبادلوا قطع صبغية ديك الساعة كنتكلم على ظاهرة العبور. إلى هاد جوج صبغيات تبادلوا بيناتهم قطع صبغية، هنا كنتكلم على العبور. لكن هنا تبادل قطع صبغية بين صبغيات غير متماثلة، يعني مثلا قطعة من الصبغي رقم 6 انتقلت وارتبطت بالصبغي رقم 21، وقطعة من 21 ارتبطت بالصبغي 6. دونك هذا ما يمكنش ندوي فيه على العبور، لأن العبور تبادل قطع صبغية بين صبغيين متماثلين. يعني هذا مع هذا يتبادلوا قطع صبغية، هذا عبور. هذا مع هذا يتبادلوا قطع صبغية، هذا عبور. لكن ملي كيكونوا الصبغيات غير متماثلة، تبادل القطع الصبغية بيناتهم كتعتبر شذوذ مرتبط بتغير بنية الصبغيات، وكنعتبروه انتقال عكسي، لأن الانتقال ديال القطع الصبغية تم في الاتجاهين. وأخيرا عندنا الانتقال الصبغي، كما كنلاحظ هنا هو انتقال صبغي كامل. يعني هذا الصبغي رقم 2 كله انتقل وارتبط بالصبغي رقم 1، هذا كنسميوه انتقال صبغي. دونك في هذه الحالات كاملين كنلاحظ على ان حتى شي حاجه ما ضاعت، كيكون غير انتقال ديال القطع صبغيه من موضع الى موضع اخر بطبيعه الحال. وهذا يقدر ياثر على الفرد، ويقدر ياثر حتى على الاجيال المواليه ديالو، لان الامشاج ديالو كاين احتمال اكبر انها تكون امشاج غير عاديه، وبالتالي يعطينا افراد اللي هما مصابين بشذوذات صبغيه. دونك بالنسبه للشذوذات كما قلنا المرتبطه بتغير في بنيه الصبغيات، فعندنا فيها الحاله ديال ضياع قطعه، يعني كيكون عندنا واحد القطعه صبغيه واخا كنبحث عليها في الخريطه الصبغيه ما كنلقاهاش، دونك كنتكلموا على ضياع قطعه صبغيه. وعندنا الانتقال الصبغي اللي شفنا الانواع ديالو، الانتقال البسيط انتقال قطعه من صبغي وارتباطها بصبغي اخر غير مماثل ليه. والانتقال العكسي هو التبادل ديال القطع الصبغيه بين صبغيات غير متماثله، دونك ماشي عبور. وكاين الانتقال الصبغي هو انتقال صبغي كامل ليرتبط بصبغي اخر. دونك كنحاول نشوفوا بعض الخرائط الصبغيه اللي فيها امثله على هذه الشذوذات المرتبطه بتغير في بنيه الصبغيات. دونك عندنا هنا خريطتين صبغيتين ديال الانسان. دونك نبداو بالخريطه الصبغيه الاولى. دونك باش كنتاكد من البنيه ديال الصبغيات، فاحنا كما قلنا كنتاكدوا من ان الصبغي والمماثل ديالو كيكون عندهم نفس القد في الخريطه الصبغيه. دونك كنتاكدوا مثلا الصبغي الاول الثاني الثالث. دونك كنلاحظ غير تماثل ديال الصبغيات، يعني خص الصبغيات كما قلنا بما انها متماثله خص يكون عندها نفس القد. دونك كنلاحظ هنا الصبغيات متماثله. دونك هنا كيبان لي واحد الاشكال، هنا الصبغي رقم 14. دونك كنلاحظ على ان عندي صبغي كبر من صبغي، دونك فهاد الصبغي رقم 14 فهو ما متماثلش. دونك كنحاول نبحث في الخريطه الصبغيه واش عندي ضياع ديال القطع، يعني كاين واحد الجزء من هاد الصبغي ما غنلقاهش كاع في الخريطه، او عندي غير انتقال صبغي، يعني قطعه انتقلت من صبغي الى اخر. دونك غنكمل هادو متماثلين. دونك كنلاحظ هادو كلهم متماثلين. هنا كنلقى واحد الاشكال اخر، هو ان الصبغي رقم 21 كاين عندنا منه غير صبغي واحد، يعني نموذج واحد. ولا ركزت مزيان غنلقى ان هذا الصبغي 21 هذا كيشبه لهذا الجزء هذا اللي كاين فوق الصبغي رقم 14. اذا كنستنتج على ان هذا الصبغي رقم 21 اللي نورمالمون كان خصو يكون هنا، فهو انتقل وارتبط مع الصبغي رقم 14. دونك في هذه الحاله هذه غنتكلم على شذوذ مرتبط بتغير في بنيه الصبغيات. وهذا الشذوذ هذا عباره عن انتقال صبغي اللي هو انتقال كامل للصبغي رقم 21 وارتباطه بالصبغي رقم 14. عندنا خريطه صبغيه ثانيه حتى هي غنحاولوا ندير المقارنه فيها. عندنا هنا صبغيات متماثله متشابهه فيما بينها. دونك هنا كيبان ليا واحد الاختلاف في القد ديال الصبغيات بالنسبه للصبغي رقم 5. دونك نحاول نبحث على هذا الجزء هذا اللي زايد هنا او اللي ناقص هنا، واش كاين عندي في الخريطه الصبغيه. دونك نحاول نبحث عليه. دونك هنا الصبغيات كلها كتبان ليا متماثله، دونك متشابهه. كنحاول نفيريفي كاع الصبغيات.
هادو بطبيعة الحال راه اكس و ايكغيك، هذا متغير الامشاج اصلا. الصبغيات اكس و ايكغيك ما كيكونوش بحال بحال، دونك اكس اكس هما اللي كيكونوا متماثلين، اكس و ايكغيك اصلا ماشي بحال بحال. دونك لاحظت ان من بعد ما قلبت الخريطة الصبغية كلها فكنلاحظ على ان هذا الجزء هذا من الصبغي رقم 5 فاحنا ما وجدناهش، وبالتالي كنعتبروا لان عندنا شذوذ صبغي مرتبط بتغير في بنية الصبغيات، وهذا الشذوذ هذا عبارة عن ضياع قطعة صبغية اللي هي قطعة من الصبغي رقم 5. وبطبيعة الحال من ضاعت لنا هذه القطعة غيضيع لنا معها جزء من الخبر الوراثي والمورثات، وهذا غيأثر بطبيعة الحال على السلامة العقلية والجسمية ديال الفرد صاحب هذه الخريطة الصبغية.